نستمع إلى آذان الفجر من المسجد الأقصى المبارك. الجمعة 18/4/2025 ميلادية. وعليكم السلام. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. عبد الرحمن جزاك الله كل خير. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. أشهد. الصلاة خير من النوم. دكتورة سمارة اللهم آمين. فرج الله كربنا وكربكم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا